Bonjour chers élèves, dans une nouvelle vidéo qu'on va traiter, Inch'Allah, un modèle du contrôle numéro 3 pour les élèves du première année collège. Donc, pour traiter le modèle, on va commencer par l'exercice numéro 1. Il vous dit compléter le texte à l'aide des termes suivants. Les termes suivants par deux, on a les unes à la suite des autres. On a gris, ça veut dire fiha al-atab, ou bris, ça veut dire éclairé, ne brille pas, ouvert, fermé, une, deux, trois, plusieurs, principales, dérivées, nœud, générateur et l'envers. Dans un montage en dérivation, يعني على التركيب في التركيب على التوازي. Les deux lampes sont branchées. Les deux lampes branchées l'une à la suite de l'autre. يعني واحدة حدا الأخرى حدا الأخرى أو لا à l'envers. À l'envers يعني واحدة مقابلة مع الأخرى. Donc هنايا بما أنه عندنا dérivation يعني غنديرو les deux lampes sont branchées au l'envers. Donc نشدو هاد l'élément هذا ونحطوه هنايا. Donc au l'envers هو العبارة الصحيحة. يعني les lampes وحدة مقابلة مع الأخرى. Si l'une d'entre elles gris في هاد المونتاج en dérivation إلا كانت وحدة gris l'autre fonctionne يعني كتبقى خدامة. Donc نقولو brille l'autre reste brillé. Donc, on va prendre l'élément là. Donc, une fois le circuit en dérivation ou bien en parallèle, si une lampe brille, si une lampe grille, l'autre reste brillé. يعني كيبقى خدام. Voilà. Car le circuit, هنايا le circuit كيكون fermé. Car le circuit est fermé. Voilà. Un circuit en dérivation comporte plusieurs boucles. يعني un circuit en dérivation كيتكون من plusieurs boucles. يقدر يتكون من جوج، ثلاثة، أربعة، etc. Donc ما يمكنش يتكون من وحدة. إلا كان كيتكون من وحدة راه كنقولوا un circuit en série. يعني كتكون من plusieurs boucles وانا درت لكم S يعني باش تعرفوها. Un circuit en dérivation comporte شحال من branches comporte plusieurs branches. يعني فيها كيكونوا des branches principales وكيكون des branches dérivées. branche principale كتكون وحده ولي branches dérivées كيكونوا بزاف. Donc هنايا comporte plusieurs branches. ونقدو في ان سيركوي اون ديريفاسيون كومبورت دو بوكل. ممكن نقولوا انها كومبورت دو بوكل ونستعملوا لا فراز فيها دو. هنايا فيها دو ولكن ماشي بالضروره يكون فيها دو. يعني الا قلنا دو يعني اون سبيسيفيك دائما كتساوي دو، ولكن خصنا نقولوا لي بلوزيور بوكل. ان سيركوي اون ديريفاسيون كومبورت بلوزيور برانش. راه كيكونوا اكثر من جوج ديال لي برونش. لا برونش اللي كتسمى برينسيبال ولا برونش برينسيبال هي اللي كيكون فيها لو جينيراتور. دائما لا برونش برينسيبال كيكون فيها لو جينيراتور. comporte la branche principale ou les branches dérivées يعني فيها بزاف ديال لي برونش. البرونش برينسيبال فيها وحده دائما كتكون وحده، والبرونش ديريفي كيكون فيها بلوزيور يعني نقدروا نلقاو فيها جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. دونك هنايا jusqu'à maintenant c'est clair. Dans un montage en série, les deux lampes ou plus sont branchées كيكونوا وحده حدا الاخرى. يعني les unes à la suite des autres sont branchées les unes à la suite des autres.
فوالا. سي لون غري لوتر حتى هي كتطفى ولكن ما كتحرقش. ما يمكنش نقولوا لوتر غري، لوتر نو بري با. الاغلبيه كيقول لك غري، جامي فا غريي، واخا كتحرق الاخرى، الاخرى ديريكتومون كتطفى. دونك لوتر غري ne brille pas. Car le circuit كيكون ouvert اللحظه اللي كتخسر فيه ولا اللي كتحرق فيه واحد لا لامب، لو سيركوي كيولي ouvert. par contre في سيركوي اون باراليل كيبقى فيرمي واخا كتحرق une lampe. donc car le circuit est ouvert. un circuit en série comporte boucle وحده دائما، une seule boucle comporte une boucle. Voilà. Un circuit en série شحال فيه من برونش؟ فيه برونش وحده. comporte une branche. فوالا. بعد مرات يقدر يتعاودوا، بعد مرات نقدر نستعملوا شي حاجه ابار هادشي اللي درنا. فوالا. هذا السؤال ولا التمرين الاول. ندوزو التمرين الثاني ديال لا ريزيستونس. ديتيرميني لي فالور ديال لا ريزيستونس. دونك اول حاجه كنكتبوا لا غولاسيون ديالنا باش نحسبوا لا ريزيستونس. لا ريزيستونس تقول لك انه R est égal à AB multiplié à 10 à la puissance C. هذه لا غولاسيون ديالنا. انا شنو كندير؟ جو remplace A. كنعرفوا ان هاد لو بروميير اليمون هو A والدوزيام اليمون هو B والتروازيام اليمون هو C. انا جو remplace A par هاد الكولور اللي هي جون، وجون كنعرفوه هو الكود ديالو هو 4. معروف لو كود دو جون هو 4. الا شفتوا الطابلو دي كولور اللي عندكم في لو كور، لو جون اللي هو 4 ولو فيولي نكتبو حداه بي هو لو فيولي، ولو فيولي هو 7 وكنضربها في 10 على بيسونس سي اللي هو لو روج. كنعرفوا لو روج في لو طابلو هو 2. دونك 10 على بيسونس 2. وكنجيو à la fin وكنديرو notre résultat 4 و 7. وعندنا شحال من زيرو هنايا في 10 على بيسونس 2 هي هاد جوج. شحال ما كانوا عندنا ديال يعني لي شيف هنايا عندنا 2 في 10 كنزيد جوج ديال الاصفار. وما كنساش الاوم اللي هو لو سامبول ديال l'unité de la résistance. Donc il y a 4700. Bien. وغنبدا نشوفوا la deuxième. On traite les mêmes procédures. R est égal à AB10 à la puissance C. Alors, R est égal à quoi en ce moment? Et là, je fais le tableau, le blanc, le chiffre 9. Le vert, donc qui m'a le jaune, هو 4. وكيبقى لنا عاوتاني le vert اللي هو 5. اللي هو le jaune هو اللي قريب le vert اللي هو 5. وكنضربوه في 10 à la puissance C اللي orange، والاورانج كتشوفوه في le tableau اللي هو 3. Bien. Pardon. C'est bon.
Donc, à ce moment-là, on a 95 10 à la puissance 3. Donc, on كنكتبو 95 ونزيدو موراها شحال من صفر 3 د الاصفار. عندنا 10 à la puissance 3. Donc, نزيدو 3 0. Et on passe à la dernière en écrivant la relation toujours. ما تعكزوش على la relation لأنها ضرورية ومهمة. La relation R est égale à AB 10 à la puissance C. Ça veut dire est égal à هنايا هو le gris. ولو gris هو اللي قريب لو بلون. كيما كتعرفوا لو بلون إلا كان هو 9 لو gris كيولي 8. ولو بلو هو اللي قريب لو فيغ وقبل لو فيولي. لو فيولي إلا كان 7 le bleu qui compte 6. Il y a 86 10 à la puissance C. Ou C est le noir. Ou qu'on sait que le noir est 0. Et il y a 10 à la puissance 0. Très bien. Et on calcule notre résultat. Il y a 86 10 à la puissance 0 في les mathématiques 10 à la puissance 0 هي 1 donc 86 multiplié par 1 هي 86 وكيبقى لنا le symbole ديال la résistance اللي هو l'ohm. On n'oublie pas ici que le symbole c'est le ohm. فوالا كنكونوا سالينا التمرين الاول. ندوزو على بركه الله للتمرين الثاني كيتعلق بلي لوا دو كورون الكتريك. لوا d'unicité de l'intensité, loi du nœud, loi d'unicité de la tension et loi d'additivité des tensions. عندنا واحد لو سيركوي اللي فيه جينيراتور فيه interrupteur fermé, ampèremètre A1, lampe L1, ampèremètre A2 et lampe L2. Quelle indication porte alors l'ampèremètre A2? Pourquoi? Rappelle la loi. L'ampèremètre A1 indique 0,080. كنعرفوا أنه عندنا هذا هو le circuit en série لأنه les éléments branchés l'une à la suite des autres. وحدة مبرونشية حدا l'autre. Donc, on a un circuit en série. ونفكروا ملي كيكون عندنا un circuit en série يعني راه عندنا deux lois. loi اللي كيكون ديال l'unicité ديال l'intensité. وملي كنقولوا في l'unicité هنا كنهضروا دابا على l'intensité. l'intensité كيكون عندنا فيهم جوج ديال loi en série و loi en parallèle. في اللوا اون سيري كنستعملوا لا لوا دونيسيتي. يعني ملي كيقول لك في ان سيركوي اون سيري في اي بلاصه حطينا لومبيرميتر حيعطينا دي ميم فالور. سواء حطينا لومبيرميتر هنا او لهنا او لهنا او لهنا او لهنا او لهنا كنحصلوا على لي ميم فالور لانه لو كورون ولا لي فيل دو كونيكسيون كيدوز فيهم لو ميم كورون الكتريك. دونك qu'est-ce qu'on va faire en appliquant la loi d'unicité de l'intensité, en appliquant la loi d'unicité de l'intensité, qu'est-ce qu'on aura? يعني بتطبيق قانون يعني l'unicité de l'intensité, qu'est-ce qu'on a? On a شنو كيقول لك لا لوا؟ كتقول لك انه اي اللي كتخرج لنا من الجينيراتور اي ايغال ا اي 1 اللي كتخرج لنا من لومبيرميتر ا 1 ايغال ا اي 2 اللي كتخرج لنا من لومبيرميتر ا 2.
هذه هي لا لوا. يعني ملي كيكون عندنا ان سيركوي اون سيري لا لوا كنستعملوا لا لوا دونيسيتي، ولا لوا دونيسيتي كتقول لك ان جميع شده التيار اللي كتمر في الدارة بحال بحال. دونك بما انه اي 1 كتساوي 0.08 الوغ راه اي 2 حتى هي غتكون كتساوي 0.08. Donc ce qui est égal à 0.08 ampères. Donc E ديال الجينيراتور غتكون فيها 0.08 E1 ديال الامبيرمتر 1 غتكون فيها 0.08 و E2 ديال A2 تكون فيها 0.08. الا كان ان اوتر اليمون و ان اوتر امبيرمتر حتى هو يكون فيه 0.08 لاننا كنخدموا على ان سيركوي اون سيري و كنحسبوا لانتونسيتي. كلير؟ دونك هذه هي هذا هو لا ريبونس ديالنا. Elle est très simple و très ciblée. ما نبقاوش يعني نكثروا في الهضره بزاف. نعطيو لا لوا، نعطيو لا phrase ديال لا لوا ونعطيو لا لوا الريزولتا unité et on passe à l'autre exercice. هنايا عندنا دي نو كما كتشوفوا دي نو. وشنو هما لي نو؟ هما لانترسيكسيون ديال دو فيل دو كونيكسيون او بلوس. يقدر يتلاقاو جوج ديال لي فيل دو كونيكسيون، ثلاثه ديال لي فيل دو كونيكسيون، اربعه ديال لي فيل دو كونيكسيون اي انسي دو سوي كيتلاقاو في نقطه وحده هي هذه. كلير؟ هنا شنو خصنا نعرفوا؟ نعرفوا لي زانتونسيتي اونطرون في لو نو و لي زانتونسيتي سورطون دو نو. كيفاش نعرفوا انتونسيتي اونطرون يعني داخل لو نو؟ غنشوفوا هاد لا تيت ديال هاد لا فليش مباشره غادا لو نو. اي 3 لا تيت ديال لا فليش ديالها داخل لو نو. اي 1 لا تيت ديال لا فليش ديالها داخل لو نو. باغ كونطخ اي 2 لا تيت ديال لا فليش ديالها n'est pas strictement vers le nœud. يعني ديجا خرج من لو نو، يعني لي زيكستريميتي ديالها هما اللي على لو نو. هو كتشوفوا هنايا التيت ديال اي 2 خارج من لو نو. الوغ كنقولوا انه اي 3 و اي 1 داخلين لو نو و اي 2 خارج من لو نو. شنو كتقول لك لا لوا ديال لي نو؟ كيقول لك لا سوم دي زانتونسيتي اونطرون دون لي نو égale à la somme des intensités sortant du nœud. Voilà, هذه la loi. Donc كنطبقوا la loi tout simplement. La somme يعني المجموع ديال التيارات اللي كتدخل لينا العقده كتساوي المجموع ديال التيارات اللي كتخرج منها. شكون هما التيارات اللي كيدخلوا لينا العقده؟ المجموع ديالهم اللي كيدخل لينا العقده هو اي 1 و اي 3. دونك كنديروا اي 1 بلس اي 3 شنو كيساويو؟ ايغال على لا سوم دي زانتونسيتي كي لون سور. يعني شكون هما لي زانتونسيتي اللي كيخرجوا؟ فقط اي 2. كون كان واحد اخر غنزيدوه معاه كيساوي اي 2. هذه لا لوا الاولى. ندوزو لا لوا الثانيه. لي زانتونسيتي كي رونتر. شكون هما لي زانتونسيتي كي رونتر؟ اي 2 لا تيت دي فلاش غادي لو نو. اي 1 لا تيت دي فلاش غادي لو نو. اي 3 لا تيت دي فلاش ما غاديش لو نو يعني سور. La somme des intensités rentrants هو I2 plus I1. Il y a I2 plus I1 égale à quoi? Égale à la somme des intensités sortantes, c'est I3 le seul qui sort. Voilà. Donc on doit la dernière. Les intensités qui rentrent, que tu vois I3 la tête ديالها ما غاديش لو نو و اي 1 لا تيت ديالها ما غاديش لو نو. اي 2 وي ها لا تيت ديالها هو غادي لو نو. اذا لا سوم دي زانتونسيتي رونطرون شكون هما لي زانتونسيتي كي رونطر بوحدهم اي 2 ايغال على لا سوم دي زانتونسيتي دي سور. عندنا جوج ديال لي زانتونسيتي كي سور هما اي 3 و اي 1. فوالا هذا هو التمرين الثالث. Il est très simple. هنا دابا نشوفوا un circuit en parallèle, générateur parallèle à la lampe, parallèle au moteur. Bien, عندنا le montage suivant. أول حاجة خصنا نديرو التحليل ديال لو مونتاج. هاد لو مونتاج فيه générateur entre les bornes ديالو كاين un voltmètre V1.
كاين عندنا دو نو واحد سميتو ا وواحد سميتو بي عندنا لي بورن ديال لي زيليمون دابا عاد نشوف لا ستركتور ديال شفنا لا ستركتور ديال الشيما نشوفوا الخدمه ديال العمل dans le montage 2 le voltmètre V1 indique 1,5 فولت دونك لو فولتمتر كيعطينا كيغدي لينا الداره بواحد التوتر واحد لا طونسيون ديال 1,5 فولت دونك هذه هي الانديكاسيون الوحيده اللي عندنا بريسيزي لا ناتور دو مونتاج بما انه عندنا دي نو وعندنا جوج ديال لي بوكل ها الاولى وها الثانيه اذا ما يمكنش نهضروا على ان سيركوي اون سيري اذا كنقولوا سي ان سيركوي ان circuit en dérivation. Voilà. Donc هذا هو الجواب ديال السؤال ديالنا الأول. Donc c'est un circuit en dérivation هو تركيب على التوازي. علاش في التركيب على التوازي؟ حيت قلنا كاين فيها دي نو ها نو ا و نو بي وفيها دو بوكل ها البوكل الأولى الدائرة الأولى وها البوكل الثانية. Placez les multimètres qui permettent de mesurer les tensions aux bornes des dipôles. قال لك تعطيونا واحد الملتيمتر اللي كيقيسوا لنا لا طونسيون في لي ديبول اللي بقات. شكون هما لي ديبول اللي بقاو الموتور ها لي بورن ديالو ولا لامب لي بورن ديالها. دونك نجيبو واحد لو ملتيمتر فوالا on va tracer un multimètre يعني كيمشي من البورن الاولى وغنديرو الفيل دو كونيكسيون الثاني فوالا وكيبقى لينا 1 فولتمتر وغنسميو هذا بما انه هذا في 1 غنسميوه في 2 Voilà, V2. هذا V2 وبقى لينا لو فولتمتر الثالث entre les bornes ديال الموتور. غنشدو هاد لو فولتمتر ونحطوه entre les bornes ديال الموتور. وغنسميوه في 3 et voilà on l'appelle V3 clair. donc نكونوا جاوبنا على السؤال الثاني. دونك بقى لينا شنو؟ بقى لينا لي سين دائما لو بلس كيكون مع لو بلس هنايا ومع لو بلس هنايا باردون لو موان مع لو موان مع لو موان. دونك سي با لا بين نورمالمون حنا نديرو دونك هنايا غيكون سين نيجاتيف ويكون سين نيجاتيف ici.
Bien, وهنا كيبقى positif positif. Voilà, هنا positif وهنا positif كالعادة. Donc on perd pas le temps. هنا باينين. Il vous dit rappeler en toutes lettres la loi des tensions pour ce type de montage. Alors هنا il y a un circuit en parallèle. La loi كنستعملوا la loi d'unicité يعني les tensions كاملين كيتساواو. الجينيراتور ديال لا لامب L1 وديال الموتور كلهم كيتساواو لان عندنا ان سيركوي اون باراليل. ومن كيكون عندنا ان سيركوي اون باراليل كنقولوا en appliquant la loi d'unicité. اي حاجه كتكون فيها تساوي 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 ça veut dire d'unicité ديالاش de tension يعني تطبيق القانون ديال l'unicité ديال la tension. الوغ هنا في هاد لا لوا شنو كيقول لك؟ كيقول لك انه الطونسيون ديال الجينيراتور كتساوي الطونسيون ديال لا لامب L1 كتساوي الطونسيون ديال لا لامب L2. دونك نقولوا U1 او لا UG. تقدروا تلقاو في دي زيكزارسيس UG ça veut dire U générateur, UL ça veut dire U lampe, UM ça veut dire U moteur. هنا عندنا U1 ça veut dire UG est égal à U2 est égal à U3. هذه la loi ديال la tension. Voilà, rappelez en toutes lettres la loi ديال la tension pour ce type de montage. هو هذا. نشوفوا السؤال الآخر. Que veut la tension entre les bornes AD? Entre les bornes AD. هاد AD شنو هو؟ راه فقط fil de connexion. وكنعرفوا أن la tension كتعبر لنا la tension entre les bornes ديال les éléments du circuit électrique. و les fils de connexion ماشي appareil. C'est pas une appareil. كنعبروا لي les appareils مثلا بولا او لا مصباح او لا محرك او لا ريزيستانس او لا شي حاجه. مي لي فيل دو كونيكسيون ما كيعطيونا نقدروا نحسبوا بهم لي زانتونسيتي كيدوز فيهم شده التيار اما ماشي لا طونسيون. دونك من كنعبروا لا طونسيون ديال لي فيل دو كونيكسيون كنلقاوهم نول. Que veut la tension entre les bornes ديال AD? La tension entre les bornes de A et D est nul. يعني تساوي صفر لأنه ما كنعبروش لا طونسيون في لي بورن ديال لي فيل دو كونيكسيون. خاصنا ديال لي زاباراي اما لا لامب اما جينيراتور اما موتور اما لا ديود اما اتسيتيرا. كنديك الوغ لي فوتر فولتمتر شنو هما لي فالور ديال لي زوتر فولتمتر؟ بما انه عندي يو دو جينيراتور كتساوي 1.5 وقلنا ان U1 est égal à U2 est égal à 3 donc U1 est égal à U2 est égal à 3 est égal à 1.5 يعني كلهم كيساويو 1.5. دونك نقولوا انه U1 égal à U2 est égal à U3 est égal à 1.5 فولت. فوالا هذا هو الجواب على السؤال الأخير. التمرين الخامس. L'ampèremètre A1 indique 0,325 ampères. L'ampèremètre A3 indique une valeur de 850 milliampères. Indique le sens du courant ديال هذا le circuit. Voilà, le sens du courant قلنا كيمشي ديما من le sens positif vers le sens négatif. Donc en utilisant des flèches
كيمشي من لو سونس بوزيتيف vers لو سونس نيجاتيف. فوالا هنا première fil de connexion. دونك هذا نوليو نجيبوه لهنايا. فوالا نجيبوه لهنايا. الوغ هاد لو كورون، هاد لانتونسيتي اللي ملي كتجي لنا لهاد لو نو كتلقى مفترق الطرق. شنو كيوقع؟ كتقسم اون بارتي كتطلع الفوق هنايا، و اون بارتي كتهبط لتحت. من كتهبط لتحت دونك هذا اللي طلع الفوق راه كيكمل الطريق ديالو حتى كيوصل لهنايا. كيكمل الطريق ديالو، كيكمل الطريق ديالو حتى كيوصل لهنايا. وهذا حتى هو كيكمل الطريق ديالو، هذا كيكمل الطريق ديالو وحتى كيوصل لهنايا. من كيوصلوا لهنايا كيتلاقاو وكيخرج نفس الانتونسيتي اللي دخلت لهنايا هي اللي كتخرج من هنايا، كتخرج على شكل انتونسيتي اخرى اللي هي هذه. فوالا دونك هذه النيت راه كتكمل الطريق ديالها وكترجع من ما خرجت. فوالا دونك كترجع للنقطة ديال الانطلاق هو لو بورن نيجاتيف دو كورون الكتريك. دونك هذا هو لو كورون ديالنا. دونك كيمشي لنا من لو بول بوزيتيف ولا لو بورن بوزيتيف فيغ لو نو وكيتقسم لينا وكيوصلوا لو نو الاخر وكيخرج لنا هذا الاول اللي خرج. دونك هنايا il vous dit transformer la tension ديال I3 من الملي امبير لامبير. دونك عندنا I3 ايغال كما كتشوفوا هي 850 ملي امبير. شحال كتساوي من امبير؟ ديما من الملي امبير لامبير كنقسموا على 1000 ومن كنقسموا على 1000 كتعطينا 0.850 امبير. فوالا هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. اش غيقول لنا في السؤال الثاني؟ quelle indication porte A2 يعني A2 ça veut dire I2 l'intensité I2 on va rappeler la loi يعني la loi اللي غنستخدموا به. هنايا عندنا لي نو، داك اول حاجه خصنا نديروها خصنا نحطوا لي نو ديالنا. دونك هنا هاد البلاصه عندنا واحد لو نو غنسميوه باغ اكزومبل لو نو ا، عطيناه السميه ديال لو نو ا. فوالا عطيناه لو نو ا والثاني غنعطيوه لو نو بي باغ اكزومبل. دونك هذا كوبي فوالا كولي ايسي
ونعطيوه لو نو بي. بيان، هنايا التلاميذ عندهم الاختيار اما يخدموا بلو نو ا او بيان بي، وهنا خصنا نديرو اون دوا مونسيوني لي نو اللي غنخدموا بهم، حيت كاين بعض الاساتذه اللي كيبغي يعرف اين نو خدمتي به واش فاهم او لا. دونك هنايا هاد لانتونسيتي اللي غتدخل لينا هي اللي غتخرج لينا هنايا، وبما ان عندنا امبيرمتر ا 3 دونك خصها تكون هنايا اي 3 وهنايا اي 3. دونك هنايا نحطو اي 3 اي 3. دونك هنا كاين اي 3 من كتقسم هاد لو كورون الكتريك يدوز مع ا1 دونك هادي غتكون اي 1. وغتكون لتحت اي 2 هنايا غتكون اي 2 فوالا. دونك اي 3 وكتخرج لنا اي 1 وكتهبط لنا اي 2 هنايا. لا ميم شوز الا بغينا نخدمو على لو نو بي هنا كتكون اي 2 و اي 1 تكون في هاد الجهه لانها كتكمل الطريق ديالها vers l'autre côté. Pardon. تكون هنايا اي 1 و اي 3 تكون في البلاصه ديال الخروج اي 3 فوالا غتكون هنا فوالا. Très bien. D'abord, on applique la loi des nœuds. Qu'est-ce qu'on va faire? On dira on applique la loi des nœuds. Fait un nœud dans le nœud A. On dira je نقط. دونك هذه مهمه بزاف، ضروري خاص التلميذ في الامتحان يديرها، الا ما دارهاش كيكون واحد الخصم في النقط. وعاد نعطيو لا لوا دي نو في لو نو ا. في لو نو ا لانتونسيتي اللي كتدخل لينا لو نو هو اي 3 ولي زانتونسيتي اللي كيخرجوا هو اي 1 و اي 2. الوغ هنا نقولوا انه اي 3 ايغال ا اي 1 plus I2. Alors, on a besoin de déterminer I2 اللي كتدوز لينا في A2 اللي كتعطيها لنا A2. هنايا I2 هي هذه. بغيتها تبقى بوحدها دونك I1 نديها الجهه الاخرى، ومن كندي I1 الجهه الاخرى غتبدل الاشاره ديالها تولي ناقص I1 غتولي اي 3 ناقص اي 1. اذا اي 2 هي اي 3 غتولي اي 2 كتساوي اي 3 ناقص اي 1. سو كي امبليك انه اي 3 ها حنا خرجناها دابا هي 0,85. Par contre I2 نديرو moins 0,325 ce qui est égal. Alors 0,85 moins 0,325 est égal à quoi? Est égal à 0,525
ampères. Voilà, هذه la valeur. ولا بغينا نديرو la loi des nœuds في le nœud B كاين واحد آخر يخدم على le nœud B. Donc en appliquant la loi des nœuds dans le nœud نديرو B. وشنو كيقول لك في le nœud B؟ Les intensités qui rentrent. شكون هما les intensités qui rentrent؟ هو I1 ها هي كتدخل العقدة و I2. Alors I1 plus I2 هي اللي غتساوي I3. غتساوي I3. هذه لا غولاسيون ديال لوا دي نو في لو نو بي. يعني I1 داخله و I2 داخله وكتساوي I3 خارجه. الوغ عاوتاني I2 بغيناها تبقى بوحدها I1 خصها تجي الجهه الاخرى. دونك I2 كتساوي I3 موان I1 وغنحصلوا على لي ميم ريزولطا. فوالا هذا هو التمرين الاخير ديال الامتحان الثالث للتلاميذ تاعنا الاولى الاعدادي. Elle est très simple. Donc je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo وبالتوفيق ان شاء الله.